السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في سوق السيارات المستعملة 58 ولاية. اللي عنده أي سيارة حاب يبيعها ولا حاب يشري طاكسي يتفضل عندي في الصفحة الخاصة بالفيسبوك. مرحبا بالجميع، لا تنسوا الاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد. اليوم جبنا لكم طاكسيات ربي يبارك، والسوق راهو طاح أخوتي، بإذن الله راهو يمشي ويطيح أخوتي. اتفرجوا على الفيديو تعرفوا les prix وسوام وأنواع السيارات اللي عندي هنا. D'accord، نبداو بالسيارة الأولى خاوتي. عندنا الكليو هذه خاوتي، la couleur بيضاء، علبة السرعة يدوية، الطاقة مازوت، المحرك 1.9، kilométrage ماشية 111 كيلو، العام 1997، رقم هاتف السيارة صاحب السيارة 05 40 40 39 92، راهي متواجدة في الجزائر العاصمة. نروحو للسيارة اللي بعدها. Bon عندنا كليو 4 هذه خاوتي، سنة 2018، kilométrage تاعها 57,000، المحرك 1.5 dCi، الطاقة مازوت، علبة السرعة يدوية، اللون أزرق gauloise. السيارة خاوتي راهي في تيزي وزو، رقم صاحب السيارة 05 42 25 39 43. سيارة ربي يبارك أخوتي، اتصلوا بمولاها. نروحو للسيارة اللي بعدها. عندنا كليو كومبيس هذه مولاها طالب 110 ملايين. Bon، الوثائق بطاقة رمادية صافية، اللون أسود، علبة السرعة يدوية، الطاقة بنزين، المحرك 1.2، النسخة extrême، الموديل كليو كومبيس، ماشية 3000 أخوتي برك كيما راهو يحكي، السنة 2009، رقم صاحب السيارة 05 59 29 53 38، راهي متواجدة في البويرة خاوتي. عندنا خاوتي لاغونا deux، علبة السرعة يدوية، العلامة رونو، الوثائق بطاقة رمادية صافية، الطاقة مازوت، اللون رمادي فضي، المحرك 1.9 dCi، ماشية 420,000 خاوتي، السنة 2002، رقم صاحب السيارة خاوتي 06 61 62 95 35، متواجدة في شلغوم العيد. عندنا السيمبول هذه خاوتي، وثائق السيارة بطاقة رمادية، اللون رمادي فضي، علبة السرعة يدوية، الطاقة غاز، المحرك 1.4، النسخة 2009، رقم صاحب السيارة 07 72 75 05 81، متواجدة في بسكرة. عيطوا لمولاها راهو في بسكرة. نروحو للسيارة اللي بعدها. عندنا ميغان بيري، الوثائق بطاقة رمادية، اللون رمادي، علبة السرعة يدوية، الطاقة مازوت، المحرك 1.9 dCi، ماشية 350 خاوتي، السنة 2007، رقم صاحب السيارة 06 58 69 61 80. اللي يهمو الأمر يتواصل معاه، راهو في تلمسان خاوتي. نروحو للسيارة اللي بعدها. عندنا كليو كلاسيك هذه خاوتي، الوثائق بطاقة رمادية، علبة السرعة يدوية، اللون أزرق gauloise، الطاقة غاز، المحرك 1.4، ال kilométrage 373,000، السنة 2001، رقم صاحب السيارة 05 55 51 67 66، المكان تيبازا. نروحو للسيارة اللي بعدها. عندنا 206 هذه بطاقة رمادية، اللون أبيض، علبة السرعة يدوية، الطاقة بنزين، الموتور 1.4، ماشية 248,000. السنة 2011، فيها voile خاوتي ونقرة صغيرة في الباسينة. راهي متواجدة في بومرداس. رقم صاحب السيارة 0551797452. سيارة ما شاء الله، راهو مولاها طالب فيها 80 مليون. نروحو السيارة اللي بعدها. عندنا 406 هذه خاوتي، ربي يبارك. الوثائق بطاقة رمادية، اللون رمادي فاتح، علبة السرعة يدوية، الطاقة مازوت، ماشية 380 خاوتي، السنة 2004. سيارة ما شاء الله خاوتي، راهي في الدار البيضاء في الجزائر. رقم صاحب السيارة 0770968434. نروحو للسيارة اللي بعدها. عندنا 308 هذه سيارة ما شاء الله، ربي يبارك. علبة السرعة يدوية، الموديل 308، الوثائق بطاقة رمادية، الطاقة مازوت، اللون أبيض، ماشية 167 خاوتي، عام 2015. رقم صاحب السيارة 0775558885. راهي متواجدة في بسكرة خاوتي. سيارة ما شاء الله، عيطوا لمولاها عليها. السيارة ربي يبارك، ما فيها والو. نروحو للسيارة اللي بعدها. عندنا 301 هذه سيارة ما شاء الله خاوتي. الوثائق بطاقة رمادية، اللون رمادي، علبة السرعة يدوية، الطاقة مازوت، المحرك 1.6 HDI، محرك ربي يبارك خاوتي، ماشية 8000 برك، السنة 2022. راهي متواجدة في البليدة خاوتي درك. رقم صاحب السيارة 0561661379. سيارة ربي يبارك. واللي عنده أي سيارة حاب يبيعها ولا حاب يشري سيارة يتفضل يتواصل معايا في الصفحة سوق السيارات 58 ولاية، الرابط تاعها تلقاو في أول تعليق. دركا وصلنا لنهاية الفيديو خاوتي، مرحبا بالجميع خاوتي. ما تنساوش الاشتراك، ما تنساوش الاعجاب بالفيديو هكا باه يوصل للناس كامل، وبارك الله فيكم خاوتي. ديروا اشتراك كيما راكم يا بعد، واللي حاب يشري سيارة ولا حاب يدير اعلان يتفضل عندي للصفحة في الفيسبوك خاوتي، الرابط تاعها في اول تعليق. ما تنساوش الاشتراك وبارك الله فيكم اخوتي، مع السلامة.